البنيات مالهم معريين صيقانهم ودار لهم محاكمات واحتجاجات. ثم والآفة والأخطر والأنكار من هذا الشيء هو أن هذوك اللي شنقوا عليهم وداوهم المخفر ديال الشرطة هذوك شدوه والآخرين تلقوهم كأنهم يؤدون مهمة وطنية مقدسة. للأسف الشديد الحرية الفردية كيخصها تنطلق أولا من المؤسسة التعليمية، لأنه القضاء مع احترامي للقضاء والمحاماة والمعاهد والمراكز هي فقط مؤسسات استشرافية، بمعنى أنه كيفما كنتم يولى عليكم، كيفما كنتم يتم التعامل معكم. بمعنى أن أولا في العنف المدرسي الذي يخيم على المؤسسات التعليمية، أنا ما عمرني ما تكلمت في التعليم ولكن قلبي بغى يطرطق والله القسم. في ظل أيضا الهدر المدرسي المتفاقم في جهة مراكش أسفي خصوصا تحقق واحد النسبة جد كارثية. في ظل أيضا الاكتظاظ واللامسؤولية والانحراف والعنف المدرسي وغياب الضمير المهني لدى مجموعة من الممارسين وظيفيين وإداريين. يعني أين هي الحرية الفردية وما موقع الحرية الفردية؟ هذه الحرية الفردية اللي أعطتنا التميز فيما سبق وطنيا ودوليا، هذه الحرية الفردية التي حكم من أجلها غاليلو والتي حكم من أجلها مجموعة من الزعماء الوطنيين هنا عندنا في مدينة مراكش وفي المغرب. تلك الحرية الفردية اللي خلقت البوادر الأولى ديال الديمقراطية. شكرا. وأين هو الضحية؟ إذا كنا نتحدث اليوم عن العقوبة والإلغاء الذي صار في بلدان أكثر تقدما علما يتحدث عن الضحية وحقوقه، كيف يمكن أن نقول بإلغاء عقوبة الإعدام لمن سفك الدماء وقتل الأصول والفروع؟ أوليس أيضا أكبر عدو للحرية هو الجهل والتخلف والفقر؟ أوليس إعطاء الحرية لجاهل متخلف فقير يعتبر كمن منح مسدسا محشوا بالرصاص؟ أو هل كتب علينا أن نظل دائما في تضاد مستمر بين الفرد وسلطة الدولة؟ أو ليس هناك هوية ينبغي أن نحافظ عليها، أم بالضرورة أن نؤمن فرضا علينا بكل المواثيق وبكل المعاهدات الدولية حتى ولو كانت ضد مصلحة أمة؟ أتساءل أيضا وأعتقد أنه آخر تساؤل للسادة المتدخلين، هل اختزلت حرياتنا وحقوقنا وحرياتنا الفردية في تنورتي زجاج؟ أعتقد على أن 3 دقائق لكل متدخل من السادة المتدخلين كافية للرد على مجموع المداخلات أو إبداء وجهة نظرهم بشأنها قبل أن ندعو الجمع الكريم لحفل شيء. فلتفضل الأستاذ محمد رافع. ردا على ما قلت أن المحاماة والقضاء ليست لديهم مصالح متضادة، بالعكس هي العدالة كما يقولون هي طائر جناحيه هما القضاء والمحاماة، القضاة والمحاماة. إذا نحن لدينا في نهاية المطاف لدينا مصلحة واحدة، ننشد مصلحة واحدة. مسألة المتعلقة بزيارة السجون متواجدة عندنا في المغرب. القاضي حينما يكون في إطار التدريب يقوم بالزيارة للمؤسسات السجنية ويمكث يوما بالسجن، يتحدث فيه إلى السجناء ويطلع على أحوالهم ويرى ظروف اعتقالهم كذلك. وبتشدوا انت دابا وليتي بتشدوا دابا بتحيدي الحق في الحريه. اذا المساله اللي طرتي صحيحه، الاعتقال الاحتياطي والبدائل هذا نقاش عريض، هذا نقاش عريض. والاستاذ يقول لك الاستاذ الراجل راه
ضمن في ايام دراسيه الايام وما ساليناش فيه، يعني هذا واحد الاشكال، واحد العائق. ولكن هذا الاشكال وهذا العائق كما قال المتدخل الاخير، هذا راه افراز ديال المجتمع، راه المجتمع يساهم، ثق بيا قلت لك بانه المجتمع يساهم في انه تكون نسبه الاعتقال كثيره. لانه نعطيك غير مثال بسيط، دابا المجتمع ينظر باش نجزئوا بعدا يكون عندنا القضاء الواقف ويكون عندنا القضاء الجالس. حنا مثلا تحدثوا عن القضاء الواقف، النيابه العامه، وكيل الملك والوكيل العام. علاش نسبه الاعتقال عندنا مرتفعه؟ اولا كاين الاشكال ديال المؤسسه اللي هي وزاره العدل تشجع على الاعتقال، بمعنى الناس او المسؤولين القضائيين اللي تيتعتقلوا تيترقاو وتيمشيو في المسار ديالهم مزيان وحتى واحد ما تيهضر معاهم، والناس اللي تيتشجعوا شويه وتيمشيو للبدائل تيتفتحوا لهم ملفات، تيجيو المفتشين وتيجيو. هذا نقاش كبير وعرض ما بغيناش ندخلوا ليه. المجتمع كذلك، ملي تنهضروا ثاني على المجتمع حينما وكيل الملك يعتقل واحد الشخص يقول لك وهذاك وكيل الملك نزيه، وحينما يطلق سراحه تيقول لك اودي وهذاك واقيلا شاد فلوس ولا شي حاجه، والسيد عنده 40 يوم وخرج وما يمكنش. وهذا اذا راه المجتمع هذا نقاش كبير ما يمكنش نفصلوا فيه الان لانه ما عندناش الوقت. الاستاذه وفاء انا تنتفق معها في التوجه ديالها. الا بغينا نناقشوا الموضوع خصنا نناقشوه من الجوانب ديال الجميع، راه ما يمكنش نناقشوه من واحد الجانب ونخلي واحد الجانب كنكونوا بحال شي واحد تيهضروا في شي دوامه وصافي، ما يمكنش، لانه جميع الجوانب خصنا نحيطوا بها باش انه نقدروا نناقشوا الموضوع، لا الموضوع ديال الاعدام ولا الموضوع ديال الاجهاض ولا المساله النفسيه. خصنا نناقشوا هذه المسائل في رمتها. وعجبني شي واحد قبيله قال لك علاش اليوم ما كانش معنا هنا شي عالم ديال الدين، علاش؟ فعلا راه المساله الدينيه راه عندها يعني الموقع ديالها في هذا النقاش هذا. وهذا تيجرنا باش نهضر مع الاستاذ مبارك. هو الاستاذ مبارك، انا عجبتني المداخله ديالك، ولكن للاسف الشديد حتى واحد شويه ما وقعتيها في الدين بوحدو، انه راه الاكراه في الدين. هذه مساله باش نتفقوا بها. هو فعلا الدين ماشي الدين كنصوص كما قلت قبيله. الا حنا شوهنا هذاك الدين واسأنا التطبيق ديالو. اما هو اصلا ياك حنا نهضروا على الاسلام، نهضروا غير على الاسلام حنا، حيت غادي نجيو في واحد النقاش اخر باش نهضر على مثلا المساله دابا ديال الاعدام. الا غادي نهضروا على الاعدام، واش الدول اللي عندهم المسيحيه ولا الدول اللي عندهم اليهوديه ما تيديروش الاعدام؟ راه حتى هو كاين دول اللي تيديروا الاعدام. واش هذوك الناس عندهم غير الاسلام؟ راه كاين اللي تيدير اليهوديه، كاين اللي تيدير المسيحيه، كاين منظمات اطار باسكي تيعدموهم، كاين منظمات ابو سيف في اسيا. هذوك الناس كاع هذوك ما عندهمش الدين كاع. ابو سيف المجموعه ديال ابو سيف ما عندهمش الدين كاع. اذا غير الا ما نحملوش حنا الدين كل شيء، وخصوصا الدين الاسلامي. هو الدين عنده كما تنقول انا، الا كان الفهم المغلوط او التاريخ الاسلامي اساء الفكره ديال القصص. انه هذه المساله ديال القصص عقدنا فيها ايام دراسيه وما توصلناش فيها حل، خصوصا مع الناس اللي مخصصين في البيت، غير ما نخويوش كل شيء على الدين. الاستاذ عمر هضر على الاشباع الحقوق، وهضر على تنصت، وهضر على الاتفاقيات الدوليه. نقول لك واحد القصه عمر على الاتفاقيات الدوليه باش نفهموا واحد المساله. هي اتفاقيه لا تلزم الا من كان الطرف فيها، هي اتفاق في نهايه المطاف، هي اتفاق. هي راه كاين واحد القاعده، راه كاينه واحد المساله تيقول لها سمو الاتفاقيات الدوليه عن القانون الوطني. راه من انت تدير واحد الاتفاقيه دوليه راه تتولي ملزمه لك، ولكن ما يمكنش تجي انا نمشي نتفق مع الاستاذ الراجل ونجيو نلزموا بالاتفاق ديالنا. ما يمكنش. الا جيتي وقعتي معنا، اتفقتي معنا وصادقتي ولا وقعتي ولا انضميتي، الساعه غادي يجيبوك الحساب. ولكن راه الا ما دخلتيش راه ما يمكنش نتناقشوا معك. وهنا بغيت نقول واحد الاشاره كانت فاتني. حنا دابا تنطالبوا المغرب، غير باش يطبق غير هذا الشيء ديال الجامعه العربيه. كاع الجامعه العربيه تقول لك اسيدي ما تطبقش، تقول لك الجامعه العربيه ما تطبقش الاعدام فيما له علاقه بالمسائل السياسيه والمسائل ديال الحريات. والعرب طبقوا معنا غير هذه في المسوده ديال مشروع القانون الجنائي. كما قلنا المساله ديال فعلا انت قلتي المغرب الله يجازيك بخير لانه غير تزيدني واحد 2 دقائق لانه راه الله يجازيك بخير 2 دقائق. لانه كما قال الاستاذ الراجي راه فعلا راه ما قالش الاستاذ الراجي راه ما عندناش هنا الاعدام. الاعدام كاين، هو قال لك لا ينفذ. هذاك الاعدام هي لحسن الحظ لا ينفذ. راه فعلا ما كاينش شي حاجه في التنفيذ ديالو. وانا غنقول لك واحد القضيه ربما الاخوان ما فراسوش. واش فراسك رئيس غرفه الجنايات اللي تينطق على المتهم بالاعدام فراسك اش تيدير مورا الجلسه؟ سيدي محمد الله يكون تعرفوا، راه مباشره تينطق عليه بالاعدام وتيخرج تيدير ملتمس
باش انه هذاك الاعدام يرجع السجن غير محدد. ولكن احنا تنقولوا ما بغيناش نخليو للقضاة، لانه القاضي ملي غتعطيه نص قانون راه هو زعما يطبقو، اما عنده ما يدير. حنا تنقولوا هذا النص القانوني بغينا نحيدوه. واش بالله عليك ملي غادي تجي انت للقانون الجنائي وما غاديش تلقى فيه الاعدام، واش هذا القاضي غادي يجي يطبق الاعدام؟ ما يمكنش. اذا هذا هو الدور ديالنا حنا، الدور ديالنا حنا كمجتمع مدني، كمناضلين، كناس اللي اي واحد من اي موقع ديالو خصو يقول ودي بانه هذه الجريمه، هذه العقوبه ان صح التعبير كما قال الاستاذ قبيله. واش راه كنت قلت قبيله في المداخله ديالي انه العقوبه باش نهضروا نقولوا عقوبه راه يجب ان يحقق واحد المجموعه ديال المسائل. راه كاين كتاب ديال العقوبه، كتاب باش تقرا العقوبه شنو هي، كاين فيها ماشي كتاب، فيها مؤلفات. يعني هذاك السيد منين حنا تنعدموه راه ما حققنا والو، راه قتلناه وصافي. جينا واحد السيد وقتلناه، اش استفدنا حنا؟ استلزموا اش يعني ما كاين عندنا حتى شي. الاستاذ الغرفي تنتفق معك تماما في المساله ديال الاعدام، فليس بعقوبه، بل هو راه قلت قبيله الاستاذ الراجل كاع هو قتل الحكومي وقتل باسم القانون. فما كاينش، ما عندناش عقوبه لانه ما عطانا حتى شي نتيجه. وتنتفق معك وعجباتي يقول واحد الاشاره قال الاستاذ الراجل قال لك اودي راه قال لك انا واخا عضو مع واحد المجموعه ديال الجمعيات وتيناقشوا الاجهاض وتيقول لك نبيحوا الاجهاض بشكلين تام، راه ما يمكنش. قال لك غنكونوا حنا نتناقضوا مع انفسنا وتنقولوا الاعدام لا ما يمكنش، ونجيو نقولوا لا الاجهاض راه ممكن، اما نقولوا نقتلوا ولا ما نقتلوش، راه بدا في الجوج ما يمكنش. الاستاذ قنو كاين واحد المدرسه هي الاصل. الا ما كاين مدرسه ما عندنا والو. امتى نجحت اليابان؟ نجحت نهار اللي صوبت المدرسه ديالها. وانتم راه تشوفوا الان برامج، راه المدرسه ديال اليابان اللي كتشوفها راه تتحشم. والمدرسه هي اللي تخرج لك الاجيال. الا جبت واحد المثال، قلت في ايطاليا في 1980 قتلوا جنرال، قتلوا قاضي، وهو يخرجوا هذوك الناس قالوا لهم طبقوا الاعدام. في 1981 العام اللي موراه خطئوا في واحد السيد عدموه ومن بعد بينوا بانه وعاود خرج الشارع. واش حنا تقدر المدرسه ديالنا تخرج بحال هاد الناس يقولوا لا للاعدام؟ وشكرا. مسألة أخيرة اللي ربما ما كنتش دايرها في الاعتبار ولكن غادي نناقشها، هو الدور ديال القاضي. واش القاضي مديور باش يبحث على العدالة أو لا باش يطبق القانون؟ هذا إشكال كبير. النظرية الحديثة دابا تقول لك القاضي يجب أن يبحث عن العدالة، هذا هو الدور ديالو، والعدالة قد توجد خارج النصوص القانونية. البحث عن العدالة يستوجب البحث عنها اينما وجدت، وقد تكون خارج نص القانون. اللي خلاني نحن هذه المساله ديال ان القاضي يطبق القانون، خلات عندنا مدونه نابليون اللي اعتمدناها في البدايات ديالنا كمصدر تشريعي. والمدونه نابليون اللي حددت المصادر ديال الحق ذكرتهم كلهم بما في ذلك الاجتهاد القضائي الى اخره، ولكن ما دارش فيها قواعد العدل والانصاف. تنقول بان القاضي الدور ديالو هو يبحث عن العداله اينما وجدت، قد تكون فعلا في النص القانوني وقد تكون خارجه. الاتفاقيات الدوليه مهمه هذه المساله، والاكيد حاليا هو ان المجال ديال الاتفاقيات الدوليه راه ماشي فقط تنقولوه لعنق الدوله، لا، راه المنتظم الدولي حاليا يبني اليات، خلي الاليات العسكريه وكذا وكذا وكذا. دابا المعيار ديال الدوله واش مخاطب بالمنتظم الدولي او لا، هي مدى التزام وهذه الاتفاقيات الدوليه تنضم لها. صحيح الا ما ضمنيتيش، الا ما وقعتيش، الا ما التزمتيش غير ملزم. راه امريكا دابا اللي هي في عالم نعتبره نموذجا ما مصدقاش على مجموعه الاتفاقيات الدوليه، ولكن حاليا العالم كله يتوجه نحو ان الدوله تكون منخرطه ومنسجمه ومتفاعله ومستفيده من المنتظم الدولي بناء على هذا المعيار. واش من الاتفاقيات الدوليه واش ملتزمه بها؟ كاينين الاليات دابا تيتبنوا، ما بقاش من قدام غادي تولي ديك الحروب العسكريه بهذا الشكل هذا والى اخره، لا غادي يكونوا عقوبات. وراه العقوبات الاقتصاديه راه بدات دابا باشكال، مساله ديال القروض، مساله ديال الانضمام للتجمعات الاقتصاديه والتجاريه الى اخره. هادشي كله هو اللي فرض على المغرب مؤخرا انه صادق، ولكن العمليه هي الملائمه وكيفيه التطبيق. هذا هو الالتزام
الدوله المغربيه صادقه والتزمت الاتفاقيه الدوليه، ولكن كيف ترجمت هذه المسائل هذه على ارض الواقع هو اللي ذكرته. المجال ديال التعليم، التربيه، كيف ان الدوله في اطار السياسات العموميه، راه ما عندناش سياسه جنائيه وحده هي اللي في البلاد، راه السياسات العموميه كلها خصها تكون منسجمه. ما يمكنش تقول لي غادي نحيد الاجهاض ولكن انت ما دايريش سياسه عموميه في المجال الاجتماعي والاسري منسجمه. كاع تقول لي هكا ديفيكس ما وقع في انسكاب وفي اكادير وفي خليفره وفي فاس وكان من الممكن ان يقع في مناطق اخرى، راه هو ماشي مساله انفراديه ولا هذا مخطط. هذا تنظيم يسعى بدايه مما يسعى اليه هو الاستيلاء على الفضاءات العموميه. هذه مرحله اولى، والدوله خصها تلعب الدور ديالها، خصها تقوم بالواجب ديالها، خصها تقوم بالالتزامات ديالها في حفظ النظام وفي تطبيق القانون ولا شيء غير القانون. راه الدوله هي اللي تطبق القانون وبالتالي بكل ما تملك من اجهزه. الاستيلاء على الفضاءات العموميه راه شفناه كيف ان الناس ولاو ياخذوا العداله بشكل شخصي. العداله الخاصه هي ولات ترجع، يعني واحد النوع من الفوضى. بغينا نرجعوا هذه البلاد هذه لواحد الغابه اللي ما فيها لا مؤسسات ديال الدوله، ما فيها لا اجهزه، ما فيها لا مؤسسات اخرى، لا جمعيات، لا. بالتالي اللي بغى يدير شي حاجه غادي يديرها من منطلق انه يمتلك قوه كما تكون القوه، قوه جاهله، قوه عالمه، قوه الى اخره، ولكن كاينه في الماس بوبليك. هذه العمليه هذه ما خصناش نساوها نهائيا. والخطير في الامر هو ان هذا الفعل هو ديال الاستيلاء على الفضاءات العموميه اريد للقضاء ان يستعمل فيه. هذا هو الخطر. ملي واحد وكيل الملك غادي يجلس في المكتب ديالو شويه تيجي تليفون من عند ضابط الشرطه تيقول ليه ها شي ناس منوضين لنا فوضى في السوق، علاش؟ واحد جوج ديال البنات راه كذا، جيبوا لنا هذوك البنات باش نسكتوا السوق. هذا خطير. اخطر في الامر هو هذا. هادو راه غير بدايات. وملي تجي المسطره خص وكيل الملك رعايه وحفظا وكذا وهذا وهذا، لان تيقول ليه ربما الاخبار اللي تجي راه الا ما درتيش ديك المتابعه ربما غادي يوقع لنا مشكل ليه، غادي يسطر المتابعه، غادي يتحال ملف على المحكمه، نفس الشيء القاضي غادي يحكم. انا احيي الناس اللي كانوا موظوفين في اللحظه هذه، الناس المدافعين الحقوقيين الجمعويين، الناس اللي عارفين الخطوره ديال هذه الافعال هذه بغض النظر على الانتماء ديالهم، انه فوق وقفه وطنيه. انا تعتبرها هذه وقفه للوطن، ماشي للفتاتين، ماشي للتنوره، وماشي حتى للحريه، هي وقفه للوطن، خاصه في ظل ما يعاش في هذا الجوار في الدول الاخرى. راه اخطر شيء هو ملي تكون عندنا انفلاتات من هذا الصنف ومن اطراف لا تؤمن نهائيا بشي حاجه سميتها لا القانون ولا الحريه ولا الديمقراطيه ولا وتستفيد منه. شكرا استاذ رشيد. غير واحد المساله فكرت فيها، واللجنه راه ما فيهاش وزاره الصحه ولا حاجه، فيها وزاره العدل، وزاره الاوقاف، والمجلس الوطني لحقوق الانسان. وهنا فين كنا قلنا في البدايه ان الملف ديال الاجهاض ما خصوش يتعالج لا دينيا ولا في اطار القانون الجنائي، لان الناس اللي عارفين كيفاش يفكوا هذه الامور هذه راه وضعوها في اطار مدونه الصحه. دكتور منير سي مراد، دونك كيف قلتي الوقت قليل يعني شويه نرجع رابيدمون للاسئله والتدخلات الاستاذه وفاء. سي فري انا اللي استنتجت من التدخل ديالك هو ما كنتبعوش ليفوليسيون، يمكن غاديين بواحد 2 ولا 3 فيتاس كي تنقولوا دونك كي نافونس با اوفيل، الا كانت القوانين ولا المسايره ديال المجتمع بصفه عامه ما كيف كان وقع بالنسبه للمدرسه. السؤال اللي طرحني سي قنو اليوم ولينا نهضروا على خاص المدرسه تنضبط وتنسجم مع الطفل. تجي واحد المؤسسه مصوبه عندها قوانين، خاصك تجي في الوقت دير هذه ودير هذا، لقينا شي عنده تاثيرات. ولينا اليوم كنهضروا على ليكول دو سادابتي ا لونفون.
دونك بدات نقدروا نوسعوا هذه الفكره هذه ونشوفوا حتى القوانين يمكن ديال خاصها تكون ادابتي ليفوليسيون التطور ديال العقليات وديال المجتمع. قضيه القتل الاول هذا سي فغي الا فكرني في واحد كاين هادشي كلشي تعرفوا ماشي غير فلوس وحده اللي يهضر عليه ولكن جميع الاخصائيين لا بولسيون دو في الى بولسيون دو مور نزعه الحياه ونزعه الموت او ما يعرف لا تاناتوفيلي يعني الناس اللي عندهم ميول للقتل او الموت ولا لا بيوفيلي. كاين هناك دي جون تاناتوفيل اللي مقاتلين عايشين باسمو ولي بيوفيل اللي تيحب الحياه والتاناتوفيل واللي تيحب الموت. هذه اشياء اللي خصها ناخذها. اللي سنجد اخر هو المشكل بصفه عامه احنا كنلجؤوا للعلاج اكثر ما كنلجؤوا للوقايه في جميع الميادين. اللي كنهضروا على الاجهاض خاصو يكون ما خاصوش يكون، علاش ما ناخذوش المشكل من الجذر ديالو نكونوا وقائيين ماشي نتسناو تصلح المشكل عاد نداوي في جميع الميادين ماشي غير في الاجهاض في بزاف ديال الاشياء. بالنسبه لسي مبارك متفق معك في كثير من اللي قلتي. سي بغي كاين هناك خطاب ديني، انا ماشي فقيه ماشي عالم ديني، ولكن الصور اللي كتعطى سي بغي اللي كاينه وهذا هو اللي يجعل الارهاب يتقوى. علاش لما تلقى ارهابي تيجي تيتفرقع قدام جو سي با في امريكان ولا في اوروبا اش كيقول لك هذاك اللي سانكسيون اكسبلوزيف سي انسان اللي الحياه لا تساوي اي شيء امام واحد اللي الحياه ما عندها ثمن. دونك هذا كاين واحد اون رونكونتر واحد اللي الحياه بالنسبه لي بلا تسوى والو تيجي تحزن وتشتت وتاخذ معاه واحد العذاب، والاخر اللي الحياه عنده عند كيف قلتي عنده واحد الارتباط قوي والحياه ديالي ما عندها ثمن. دونك هنا تيكونوا هاد القوى بجوج بيان سور. دائما القوى السلبيه هي اللي كتخدم. بون سي عمر يمكن نجاوب عليه الاستاذ رفيع. سي القنور المدرسه العنف المدرسي سي بغيت خدتي في واحد الحاجه اللي خصها تسمو كيف جاوبك سي رفيع قال لك راه المدرسه هي كلشي. ليكزومبل ديال دابا ان الطفل راه كاين ثلاثه فضاءات مهمين، كاين الاسره الشارع والمدرسه، وبثلاثه كل واحد تيلعب دوره في التنميه وفي التربيه وفي تكوين الشخص. اذا ما كانش واحد التواصل واحد الانسجام بين هذوك الثلاثه، اذا كاين غير واحد وقع خلل بحسب التابوغي بحال الكرسي اللي عنده ثلاثه رجلين الا حيدتي ليه وحده راه ما يمكنش يبقى واقف. دونك تيخص وهنا تيولي دور الاسره دور المدرسه دور المجتمع بصفه خاصه. اذا كنعرفوا هضرتي على العنف، كاين عنف اللي كيمشي من الدار للمدرسه، كاين عنف اللي تيجي من المدرسه للدار، كاين عنف اللي تيجي من الشارع للمدرسه، وكاين عنف اللي تيجي من الشارع للدار. كاين واحد التبادل في جميع المناطق في الوقت. نختم لي بالكلمه ديال سي مراد: اكبر عدو للحريه هو الجهل او الفقر او اشياء اخرى. سي فغي كو اكبر عدو للحريه هذه الاشياء كلها هي واشياء كثيره، يعني كيخص نخدموا على العقليات. تنسوهم بزاف. ناخذ غير المثال باش نختم. القانون ما عمر القانون غير بعض السلوكات يرجع لدوافع ونفسيه تربويه الى اخره. جا القانون ديال السير ما عمر الحوادث مقصود، واخا كيقول لك راه مقصود ولا ما مقصودش ما كاينش. كاين واحد قوانين اللي خصنا نخدموا على العقليه وعلى على التربيه الفؤاديه على باس. اذا ما بديناش من القاعده راه تجيب قانون تقول لي اذا درتي هذه الحاجه غادي تقطع عليك راسك، راه غادي ديرها. لان تيجي واحد الوقت وكنت بغيت نشير لهذا البلاد الابتداء، وان قضيه القتل معروف من الناحيه النفسيه انه في 24 عندكم تخلعوا في 24 ساعه ديال كل انسان كاين واحد الدقيقه اللي يقدر يقتل فيها او يقتل فيها راسه. بون بين قوسين كنت قلت لواحد السين قال ديك الدقيقه انت كنت ديما ناعس. بدي يكونوا من الادوات موجوده. انا في حاله غضب وحدايا موس ما تفكرش، لان هذيك الساعه تيولي العقل الباطن اللي خدام. لا غيزون، الخوف من الاعدام، الحرام، الحلال، كاش حاجه ما كتخدم. وهذا راه كتعرف بان الجهاز النفسي مكون من ثلاثه الاشياء اللي متفق عليها: الانا والانا الاعلى والهو. ملي تيكون غالب، ملي تيكون الانا الاعلى ضعيف ولا هذا، الهو تيقول لك سرق وقتل وزني وذبح ودير. تيجي الانا الاعلى تيقول لك لا
غتمشي للحبس، غتدخل العصا حرام الى اخره. وتولي هنا صراع بين هذا الشيء اللي يخلق جوستومون تنرجعوا للاضطرابات. تيكون الانا لو موا انتيريور، ذاك الانا الداخلي هذا هو من هنا كيجي ليكيليبر ديالو. تيخص يكون توازن بين الانا الاعلى وبين الهو. هذاك تيعطيك تيقول لك تيطلق لك العينان ديال كل شيء، ما كاينش كونترول. خرج عريان اغتصب البنيه في الطريق في الشارع، وانا الاعلى ديال الكونستيتيسيون الشارع هذا القانون الحرام الحلال الى اخره. وهنا فين الا ما كانوش مقادين بيان سور تلقاو اشياء بحال كيف قلتي كاين دي بسيكوبات معروفين اللي ما تيعاودوا الجرائم ديالهم. ما كاينش شي حاجه اللي تسمى القانون غادي يقول اتونسيون سا سي انتردي. بعض المرات ديك لا ترانسغريسيون ملي كنتجاوز بعض الاحكام كتقدر يشعر بواحد الارتياح وواحد الرضا. وشكرا. شكرا حسين حبيب الفراج ورئيس نقابه المحامين بالمغرب، الاستاذ محمد رافع مستشار المحكمه الاداريه وعضو نادي قضاة المغرب، والدكتور بلال ابراهيم اخصائي في العلاج النفسي والسيكولوجيا. شكرا لحضورك الكريم على تشريفكم وعلى مناقشتكم وايضاحكم للنقاش. خلاصات والتوصيات سوف يتوصل جميع الحاضرين عن طريق البريد الالكتروني، وجميع الحقوق والعداله تشكركم من جديد في حفل شيء في انتظار ان شاء الله في انتظار لقاء جديد. شكرا جزيلا.